الصور الأولى لابنة جمال سنان وزوجها من حفل زفافهما، نادى الأتات بموال مؤثر وهكذا أشعل الأجواء. ابنة جمال سنان تلفت الأنظار يوم زفافها. إطلالتها ملوكية تتصدر، وهذه هوية العريس. لا يزال رواد مواقع التواصل الاجتماعي يتناقلون الصور ومقاطع الفيديو من حفل زفاف ابنة المنتج اللبناني جمال سنان أمل سنان على الشاب وليد الخطيب، والذي أقيم أمس في أحد الفنادق في بيروت بحضور عدد كبير من النجوم اللبنانيين والعرب. ولفتت العروسة الأنظار بجمالها وإطلالتها الناعمة، حيث ارتدت فستانا أبيض مميز طغى عليه الريش مع تسريحة شعر لافتة ومكياجا ناعما. برز جمال ملامحها، ليتفاعل المتابعون بشكل كبير مع الصور مشيدين بجمالها ومتمنيين لها حياة سعيدة. وكان لافتا حضور الفنان اللبناني نادر الأتات، الذي أحيا الحفل مقدما أجمل أغنياته ومشعلا الأجواء، كما قال موالا لجمال سنان وابنته بهذه المناسبة السعيدة، حيث عبر عن العلاقة المميزة التي تربط الأب ابنته وفرحته بزواجها. ألسنة الحياة الدنيا لك هم البنون والمال، والليل فرحت بأمال، سمعون السأل في مسايا العالم، والله محتاج لك هيداها أما الفنان اللبناني عاصي الحليني الذي كان أيضا حاضرا في الحفل، فقد قدم مجموعة من أغنياته المميزة وسط تفاعل كبير من الحضور والعروس الذين راحوا يرقصون بفرح وحماس شديدين. هذا وانتشرت أيضا مجموعة صور تظهر الممثل السوري محمد الأحمد والممثل اللبناني باسم مغني وزوجته في الحفل. كما تداول رواد مواقع التواصل الاجتماعي مقطع فيديو يظهر المنتج جمال سنان والفنان المصري محمد رمضان يتبادلان السلام في الحفل بإشارة إلى حضور الأخير حفل الزفاف. من جهة أخرى وبحسب الصورة المنتشرة، فقد كان لافتا وجود عدد من النجوم الخليجيين في الحفل، أبرزهم الممثلة الكويتية شجون الهاجري والممثلة فرح الصراف والممثلة العراقية هدى الحسين والممثلة اللبنانية ليلى عبدالله وعدد من أهل الصحافة والأعلام.